السلام عليكم الخوت. بالنسبة للسرد ديال الاصيلي فيه واحد الميزة، السردية اللي كتكون مأصله، ماشي داكشي ديال لانوك ولا كذا، ولكن فيها الدم ديال السرديل الاصيل، كتلقاها سمينه. شوفوا انا نوريكم كيفاش ملي كتكون حوليه غير بالسرحه كتلقاها سمينه، تذبحها تبارك الله. دابا هادي راه دافعه، راه تولد هادي، ولكن راه كتلقاها سمينه، يعني السمونيه كاينه. فهمتوا كيفاش؟ يعني هذا هو السردين، كتكون حوليه كتلقاها سمينه. وكاين بعض المرات السردي حتى واخا تتكبر، بحال مثلا هاد النعجه نوريك، كتلقاها تشوفوها تبارك الله، تلقاو السمونيه. ها هي دايرة مأصله هادي، لا من علاوه تبارك الله لا من قدر، فهمتوا؟ كتلقاو كاين السمونيه، فهمتوا كيفاش؟ هذا ما كان. دمينا الخوت، الله يبارك، او نتمناهم الله خير. دير على ميلاد، والاخرى عاوتاني راه لين تولد، الاخرى باقا معطلة. نتمناهم الله خير. يعني بنادم اللي بغى علاش الجزاره كيروموا الخروفه، والخروفه حتى ما تحتاجش تعلفها، الا كانت سارحه مزيان وهذا تحتاج يكون على الماكلة موجودة. راه كاين شي خروفات هنايا والله الا مسمانين ديال بصح، كاين شي خروفات هنايا عندنا هنا مسمانين، كتشدها كتلقاها سمينه، ولكن خص يكون التهلا. بحال دابا صافي، دابا راه بنادم يسحبهم كيضربوه هنايا غير في التبن، هما راه كيضربوه في السبول وفي الربيع ومخلطه. المهم ضروري من الدواء، درنا لهم الخل بيطاري. دابا حنا انا وولد عمي هنايا كان نديرو ال grillage من هنا. شو ال grillage؟ ها هو من هنايا باش نفرقو على هاد الناس هادو. ولا اله الا الله محمد رسول الله. الله يبارك ما شاء الله. هادي هي السردية تبارك الله، وكتاوم هادي ديال عمي، هادي عمي شراها هادي. ها هي سردية كتاوم، صريضية وكتاوم. دابا راه ضارة مكسبت على ولادها، دابا راه ضارة، راه عليه تولد، راه كتحين تبارك الله. بحال هادو اللي نقول لكم مبروكات ومربوحات، بحال هادو اللي عندك قطعة بحال هاد الماركة غناك الله. سرديات يلوحوا لك التوام ويكونوا دمهم سخون، يعني الولد يعني يولدوك جوج ولدات في العام. اللهم صل على الحبيب، غناك الله. كندوي على الدرويش، نتمناهم الله خير. وهادي راه بنت دمانية، هي كاين هي وختها بعت امهم. المهم راه بقات هادي هي وختها، ديك راه بنت دمانية، راه كاينة اختها فوتوكوبي ديالها هنايا، راه كاينة هنايا كدور فشي بلاصة. المهم راه تالفة دابا تبان. اوا تبارك الله الخير موجود. خصني شي فحال دابا يكون زين، كرهت شي فحال يكون مليح ان شاء الله بلاتي شوية. مما عاودت عمرت الغنم من هاد الفحال هادو غنبدلو، لان بناتو غيطلعو دابا، خصني نحيدو، خصني نجيب شي حاجة تكون مليحة ديال بصح. كندويش على داك الخرفان ديال مليون الخوت وكذا، لا لا، المهم مخروف بواحد 7000 درهم ولا كذا، خيكون جامع نديه هنا، يكون عام مزيان ومليح نديه. هاي دايزه. ايه دابا هي كيشوفوا غير وحده دازت كلشي كيبغي يتبعها. ايه فين غادا؟ هز واحد الكريطه. ياك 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 ياك، مابقيتش تسمعي ليا الهضرة ياك. غنوصل نقرب ليهم عيدورو طاورينو فيهم الفعايل. ياك ياك ياك، ما كتحشميش ياك، ما كتحشميش. ها اي حيدي دوزي، يلا مشي مشي. اي سمعتي الهضرة؟ الله يبارك. المقاتلة. سوميكا، حديد ديال الالمان الخوت ما كيموتش. الله يبارك. عرفتي دابا راه عندنا واحد تراكتور لانديني 100 توحل، وهادي ما توحل، تغرق وهادي ما تغرق، غير جر غير ربط ليها. تبارك الله.